أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول الله تعالى في هذه الآية عن الذين يضحون بأرواحهم في سبيل الله بأنهم ليسوا أمواتا بل هم أحياء. تقدم في الجماعة الإسلامية الأحمدية تضحيات الأرواح في سبيل الله منذ أكثر من 100 عام، فهل ضاعت تضحيات مقدميها؟ كلا، بل قد ظل الله تعالى يرفع درجات هؤلاء الشهداء، وكذلك ظل يهب الجماعة بحسب وعده تقدما أكثر فأكثر. فمن ناحية نال هؤلاء الشهداء في العالم الآخر مكانة كانت من نصيبهم وحدهم، وإن درجاتهم مرتفعة دائما. ومن ناحية أخرى لم يعد أسماؤهم دائما في هذه الدنيا أيضا. ولا تزال تضحيتهم بأرواحهم في سبيل الله سبب لحياتهم بل لحياة الجماعة أيضا، وهم الذين يصبحون وسيلة لحياة من خلفهم ولتقدمهم أيضا. فكيف يمكن أن يموتوا؟ التضحية بالحياة التي بدأت من تضحية الشهيد الصاحب زادة السيد عبد اللطيف رضي الله عنه كانت من نصيب الأحمديين في أفغانستان والقارة الهندية بوجه عام.
وفي أفريقيا أيضا قدم أحمدي مخلص في كانغو تضحية حياته في عام 2005 خالصة في سبيل الجماعة الإسلامية الأحمدية. ولكن النموذج الزاخر بالعشق والوفاء والإخلاص والإيمان واليقين الذي أبداه الأحمديون مؤخرا في بوركينا فاسو أحد البلاد الإفريقية عظيم جدا بحيث لا نظير له. لقد أعطوا فرصة لينكروا المسيح الموعود عليه السلام، ويقبلوا أن عيسى عليه السلام موجود حيا في السماء وسينزل منها، وإن فعلوا ذلك لعوفي عنهم ونجوا بحياتهم. ولكن هؤلاء الناس الذين كانت قلوبهم مليئة بالإيمان والذين كان إيمانهم أكثر رسوخا من الجبال قالوا بأن الحياة ستنتهي إما اليوم أو غدا، ولا نستطيع أن نراهن بإيماننا لإنقاذها اليوم، ولا نستطيع أن نترك الحق الذي وجدناه، وبالنتيجة ظلوا يضحون بحياتهم واحد بعد الآخر. كانت نساؤهم وأولادهم يرون هذا المشهد، ولكن لم يبكوا ولم يندبوا. فقد كتب هؤلاء تاريخا جديدا بعد تضحية صاحب زادة عبد اللطيف التي قدمها في زمن المسيح الموعود عليه السلام لتضحياتهم في أفريقيا بل في عالم الأحمدية. وبالتضحية بأرواحهم نالوا حياة أبدية، فقد عاهدوا بالتضحية بالمال والنفس، ثم حققوا وعدهم بأسلوب سبقوا الأوائل مع أنهم جاءوا بعدهم. ندعو الله تعالى أن يورث كل واحد منهم بشارات يعطيها الذين يقدمون تضحيات في سبيله. والآن سأذكر بإيجاز صوانع حياة هؤلاء الشهداء، ومنها تتبين قوة إيمانهم. في مدينة دوري في بوركينا فاسو تقع قرية أنشئت حديثا باسم مهدياباد، وأسس فيها فرع الجماعة. وبحسب التفاصيل الواردة قتل في ساحة المسجد هناك 9 أحمديين على مرأى من الأحمديين الآخرين وقت صلاة العشاء في 11 يناير كانون الثاني بسبب عدم رفضهم صدق الأحمدية أي الإسلام الحقيقي. إنا لله وإنا إليه راجعون. تقول التقارير إن 8 أشخاص مسلحين جاءوا إلى المسجد وقت العشاء راكبين 4 دراجات نارية، وكان هؤلاء المسلحون موجودين قبل ذلك في مسجد الوهابيين الكائن قرب مسجد الجماعة الإسلامية الأحمدية، وقد بقوا في ذلك المسجد من المغرب إلى العشاء، ولم يلحقوا به أي ضرر لأنهم كانوا قد جاءوا من أجل الأحمديين فقط. عندما جاء هؤلاء الإرهابيون إلى مسجد الجماعة كان أذان العشاء يرفع، وكان بعض المصلين أيضا حضروا المسجد، وكان بعض آخرون قادمون. بعد الأذان أكره الإرهابيون المؤذن على أن يعلن أن يحضر الأحمديون المسجد سريعا، لأن هناك بعض الناس قد جاءوا إلى هنا ويريدون أن يتحدثوا معهم.
عندما اجتمع المصلون سأل الإرهابيون: من هو إمام المسجد؟ قال السيد الحاج إبراهيم بديغة: أنا الإمام في هذا المسجد. ثم سألوا: من هو نائب الإمام؟ فقال السيد عمر عبد الرحمن: أنا نائب الإمام. عندما حانت الصلاة قال الإمام الحاج إبراهيم للإرهابيين: اسمحوا لنا بأن نصلي، ولكنهم لم يسمحوا لهم. طرح الإرهابيون عدة أسئلة على الإمام حول معتقدات الجماعة الإسلامية الأحمدية، ورد عليها الإمام بكل هدوء وشجاعة، وقال بأننا مسلمون ونؤمن بالنبي صلى الله عليه وسلم. سأل الإرهابيون: إلى أي فرقة تنتمون؟ قال الإمام: ننتمي إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية. ثم سألوه: هل عيسى عليه السلام حي بحسب اعتقادكم أم هو ميت؟ قال الإمام: لقد مات عيسى عليه السلام. قال الإرهابيون: لا، بل هو حي في السماء وسينزل منها ويقتل الدجال ويحل مشاكل المسلمين. هذا يعني أنهم لا يزالون ينتظرون ذلك. ثم سألوه: من هو الإمام المهدي؟ قال الإمام: إن سيدنا ميرزا غلام أحمد القادياني هو الإمام المهدي والمسيح الموعود عليه السلام. قال الإرهابيون أخيرا بعد سماعهم هذا الكلام: الأحمديون ليسوا مسلمين بل هم كفار بالتأكيد. ثم ذهبوا بالإمام إلى مركز الخياطة الملتصق بالمسجد، حيث كانت صورة المسيح الموعود عليه السلام والخلفاء معلقة بالجدران. أخذ الإرهابيون تلك الصور وعادوا بالإمام إلى المسجد، وطرح عليه بعض الأسئلة حول الصور. أخبرهم الإمام باسم المسيح الموعود عليه السلام والخلفاء، وبين تفاصيل كل صورة، وقال بأن سيدنا ميرزا غلام أحمد عليه السلام جاء إماما مهديا ومسيحا موعودا. فقال الإرهابيون: إن ادعاء ميرزا غلام أحمد النبوة كاذب والعياذ بالله. ثم جعل الإرهابيون من المصلين الموجودين في المسجد أحزابا منفصلة، أي حزبا للأطفال، وحزبا للشباب، وآخر لكبار السن، وحزبا للنساء. إن عدد الأطفال والشباب والكبار والنساء في المسجد كان يبلغ 70 نسمة. كانت 10 أو 12 امرأة جالسة وراء الحجاب في انتظار الصلاة. بعد تشكل الأحزاب بحسب الأعمار، قال الإرهابيون للكبار في السن أن يأتوا إلى ساحة المسجد. كان 10 من أعضاء مجلس أنصار الله موجودين في المسجد حينذاك، وأحدهم معاق. وعندما هم هذا الأخ المعاق أيضا للخروج من المسجد مع بقية الإخوة، قال له الإرهابيون: اجلس أنت مكانك لأنك لا تهمنا. وأخذوا 9 الآخرين وجاءوا بهم إلى ساحة المسجد، وقالوا للإمام إبراهيم بديغة في ساحة المسجد: لو أنكرت الأحمدية لأطلقنا سراحك. قال الإمام: يمكنكم أن تقطعوا عنقي، ولكن لا يمكن أن أنكر الأحمدية، إذ لا يمكنني أن أترك الحق الذي وجدته، ولا أهمية للحياة مقابل الإيمان. وضع الإرهابيون سكينا كبيرا على عنق الإمام، وأرادوا أن يذبحوه بإلقائه على وجهه، ولكن الإمام تصدى لهم وقال: أفضل أن أقتل وأنا واقف بدلا من أن أقتل مستلقيا. فأردوه شهيدا بإطلاق الرصاصات عليه. فكان الإمام إبراهيم بديغة أول شهيد. ظن الإرهابيون بعد قتل الإمام أن الآخرين سيرتدون عن دينهم فزعين، فقالوا لأحمدي آخر: هل تريد أن تترك الأحمدية أو نعاملك أيضا كما عاملنا الإمام؟ قال الأحمدي بكل شجاعة وبسالة: إن ترك الأحمدية مستحيل، بل سأسير على الدرب الذي ساره إمامنا. فأطلق الإرهابيون رصاصا في رأسه وأردوه شهيدا.
ثم عرضوا على كل واحد من الأحمديين الآخرين الطلب نفسه، وطلبوا منهم أن ينكروا الإمام المهدي ويتركوا الأحمدية، وإن فعلوا ذلك لعفوا عنهم وأنقذوا حياتهم. ولكن جميع الأحمديين أبدوا ثباتا ورسوخا كالجبال، وقبلوا الشهادة بكل شجاعة وبسالة، ولم يبدي أي واحد منهم أدنى ضعف، ولم ينكروا الأحمدية. ظل الشهداء يسقطون واحد بعد الآخر، ولكن لم يتزعزع إيمانهم قط، بل أبدى كل واحد منهم يقينا محكما وشجاعة كبيرة أكبر من غيره، وضحوا بحياتهم في سبيل الله رافعين علم الإيمان. لقد أطلق على كل شهيد 3 رصاصات على الأقل. كان من بين هؤلاء الشهداء 9 أخوان توأمان أيضا، فحين استشهد 8 أشخاص بقي في الأخير ابن عمر ابن عبد الرحمن، وكان عمره 44 سنة، وكان أصغر شهداء سنا. فقال له الإرهابيون: إنك شاب وتستطيع أن تنجو بنفسك بإنكار الأحمدية. فقال لهم بكل شجاعة: إن الطريق الذي بسلوكه قدم التضحية من كانوا أكبر مني لا طريق الحق، وأنا الآخر مستعد لأضحي بحياتي من أجل إيماني اقتفاء بآثار الإمام وصلحاء الآخرين. فقتلوه بكل ضراوة، فأردي شهيدا. لقد كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام على ذكر حضرة الصاحب زادة عبد اللطيف الشهيد في كتابه تذكرة الشهادتين رؤيا، وكتب بعد إيرادها: إن الله سيخلق كثيرا من خلفائه، حيث استنتج حضرته عليه السلام من رؤياه أنه يأمل أن الله عز وجل بعد شهادة الصاحب زادة سيخلق كثيرا ممن يخلفونه ويقتفون بأثره. واليوم نحن نشهد أن سكان أفريقيا قد قدموا هذا النموذج بشكل جماعي وأدوا حق الخلافة. من وصول الإرهابيين إلى المسجد ونقاشهم حول المعتقدات بالتفصيل، وهذه العملية البشعة حتى خروجهم من هناك استغرق 1.5 ساعة تقريبا. وخلال ذلك إن الألم والكرب الذي قاساه الأولاد وأبناء الجماعة الآخرون يمكن أن يقدر بسهولة، حيث كان كبارهم يقتلون أمام أعينهم. وبعد الخروج من المسجد لم يهرب الإرهابيون المسلحون فورا، بل بقوا مدة لا بأس بها في مهدياباد، ثم هددوا الأفراد في المسجد أنهم إذا لم يتركوا الأحمدية أو حاولوا فتح المسجد من جديد فسوف يعودون ويقتلونهم جميعا، فالأفضل لهم أن يرتدوا عن الأحمدية. متى تأسس فرع الجماعة في مهدياباد؟ فعن ذلك والتعريف بمهدياباد أود أن أقول: لقد فتح هناك مركز الجماعة رسميا في نهاية عام 1998، ثم تقدمت الجماعة هناك بسرعة. وفي عام 1999 قبلت غالبية سكان قرية تكني ويل الأحمدية، وبذلك أقيم فرع مخلص للجماعة. وكان إمام تلك القرية السيد حاج إبراهيم بديجة، أكبر إمام وهابي في تلك المنطقة. وكان إمام تلك القرية السيد حاج إبراهيم بديجة أكبر إمام وهابي في تلك المنطقة قبل انضمامه إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، وكان قد بايع بعد بحث طويل. وبعد البيعة برز بصفته داعية باسلا ومتحمسا وجنديا شجاعا، فكان قد قال عند المبايعة ردا على بعض العلماء الذين قالوا له: لماذا تريد أن تقبل الأحمدية؟ فقال: حين رأيت الذهب وقد سبق أمر الله عز وجل عنه وتحقق ما ورد في الأحاديث وشهد له القرآن الكريم، فأن لي أن أرفضه وأبقى محروما.
باختصار، كان الإمام عالما كبيرا. إن جميع سكان هذه القرية ينتمون إلى قبيلة تماشك ويتكلمون باللغة تماشك، ويقدر عدد أفراد هذه القبيلة ب200,000 نسمة، فهم يقيمون في بوركينا فاسو ومالي ونيجر والجزائر، و99.9 منهم مسلمون، ومعظمهم يعتقدون بمعتقدات وهابية متطرفة. لم يقبل كثير من أفراد تماشك الأحمدية عموما، إلا أن سكان مهدياباد في بوركينا فاسو من تماشك قد سبقوا غيرهم في الإيمان بالمسيح الموعود عليه السلام، وأحرزوا لهم مقاما خاصا بعد تقديم هذه التضحية العظيمة. وفي عام 2004 تم اكتشاف مناجم كثيرة للذهب، فنقلت شركة تنجيم سكان القرية إلى مساكن جديدة بنتها لهم قريبا من تلك القرية، وكانت غالبية هؤلاء الذين انتقلوا إلى هناك أحمديين بالإضافة إلى بعض العائلات الأخرى، فكانت القرية جديدة وكانت للأحمديين تقريبا. فاقترح الإمام إبراهيم أن يسموها باسم جديد، فكتبوا إلي أن أسمي هذه القرية الجديدة، فسميت مهدياباد. ثم في عام 2008 عمرت هناك قرية نموذجية بإشراف منظمة جمعية المهندسين الأحمديين أيضا، حيث كان يتوفر الماء والكهرباء، فكان هذا أول مشروع في بوركينا فاسو بل في العالم بأسره لبناء قرية نموذجية، حيث تم توفير الكهرباء والماء، وفتحت مدرسة الخياطة أيضا. عن دفن هؤلاء الشهداء كتبوا في تقرير: كان الإرهابيون قد خلقوا أجواء الخوف والفزع ببقائهم في المسجد ساعة ونصف تقريبا، فبقيت جثامين الشهداء طول الليل في مكانها، لأنه كان يخشى أن الإرهابيين لم يخرجوا من القرية، وإذا توجه شخص إلى جثامين لحملها فيقتل هو الآخر. وكان بالقرب من القرية قاعدة عسكرية، فتم إخبارهم ولم يأتي أحدهم ولا من دوائر الحرس والأمن، فدفنوا في 12 من يناير صباحا في مهدياباد. الآن أتناول تعريف كل واحد منهم بإيجاز. الحاج إبراهيم بديجة المرحوم الذي ذكرته آنفا كان عمره وقت الشهادة 68 عاما، وقد درس في السعودية، وكان عالما كبيرا بلغة تماشك، وكان مفسرا للقرآن الكريم بهذه اللغة، فقد بايع في عام 1999. وقبل قبوله الأحمدية كان كبير الأئمة في عدة قرى، وكان العلماء الآخرون من الإقليم يتشرفون بمجالسته واكتساب العلم منه، فكان العلماء والمعلمون والأئمة من الإقليم يأتون عنده كل سنة مرة واحدة على الأقل، ويقيمون عنده وينالون الفيض منه، وأحيانا كان عددهم يصل إلى 500، وكانت إقامتهم لمدة أسبوع. ويمكن القول إن الاجتماع السنوي للعلماء والأئمة في الإقليم كان يقام عنده. يقول تلامذته إن الإمام المحترم كان يقول في تلك الأيام أن الحق لم يظهر بعد، لأن الذين يقبلون الحق والصدق قليل، فكما يأتيني مئات العلماء ليجلسوا عندي وهم يعدون بعضهم بعضا مسلمين، وعندما سيظهر الحق سيبقى المؤمنون به قليلا، والذين يجلسون عندي الآن سينفضون عني. فكان عنده صلاح وورع وعلم، لذا قد قدر نظرا للأوضاع أن الحق سيظهر.
وبعده سيعارضه هؤلاء بحسب سنة معارضي الأنبياء، إذ كان قد قرر في نفسه أنه سيقبل الحق عند ظهوره. ثم حين أقيم مركز الجماعة الأحمدية في دوري، تناهى دوي رسالة الأحمدية إلى الإمام إبراهيم أيضا، حيث سمع اسم الأحمدية أول مرة في السوق أثناء حملة التبليغ، فعرف أن الأحمديين يعتقدون بأن المسيح الناصري قد مات، وأن المسيح الموعود والإمام المهدي قد ظهر، فجاء إلى مركز الجماعة في دوري بحثا عن الحق مع وفد يضم 7 أشخاص، فقبل الأحمدية بعد بحث طويل، وكان له شرف أن يكون أول أحمدي في الإقليم. والجدير بالملاحظة أن ما يشيعه المعارضون أن الأحمديين يطمعون هؤلاء الفقراء الذين لا علم لهم بالدين قد أفحمهم هؤلاء الشهداء، حيث كانوا قد قبلوا الحق بعد الفهم، ثم أقاموا أروع مثال للتضحية أيضا. باختصار، قد كتبوا عن المرحوم إبراهيم أنه كان جنديا أحمديا لا يعرف الخوف، فكان يدعو إلى الله بلا خوف، وكان أحمديا مخلصا بكل معنى الكلمة، فبمساعه ودعوته انتشرت الأحمدية في الإقليم كله، فأقيم عدد من فروع الجماعة. كان سباقا في مشاركة برامج الجماعة وأنشطتها. قبل قبول الأحمدية كان يرى بحسب معتقدات الوهابيين أن سائر الفرق كافرة، فكان يرى كما يعتقد الوهابيون مشاهدة التلفاز ولعب كرة القدم ومشاهدته والذهاب إلى المدرسة ورسم الصور من الحرام. وحين قبل الأحمدية تخلى عن هذه الأفكار البالية، وشرح الحقيقة للناس الآخرين أيضا. وفي عام 2000 وفق لحضور جلسة سنوية في بريطانيا في عهد سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله، كان له هيام لنشر دعوة، فكان ذا نفوذ قبل الأحمدية، وكان كبير الأئمة لعدة قرى. وبعد انضمامه إلى الجماعة وقف نفسه للتبليغ، فكان يبدو أنه لا يهمه أمر آخر. كان قد هيأ فرقا للتبليغ على الواتساب، وكان منها فريق لأفراد قبيلة تماشك، وكان هذا الفريق يضم أشخاص من مالي ونيجر وغانا وسعودية وليبيا وتونس وساحل العاج وغيرها من البلاد، فكان ينشر فيهم الدعوة بانتظام، حيث كان يرسل لهم رسائل صوتية مسجلة ليل نهارا، فهذا كان شغله الشاغل صباحا مساء. وكان المعارضون يردون عليه برسائل مليئة بالسباب ولا بد من المعارضة في كل حال، ويهددونه بالقتل، ولكنه لم يكن يغضب عليه أحد قط، بل كان يقول للذين يهددونه: لو شئتم أرسلت لكم مبلغا من المال كأجرة السفر لتأتوني وتقتلوني. كان يقول للدعاة والمعلمين: عليكم تبليغ دعوة، ولا تقولوا أن الظروف غير مواتية، ولا نستطيع الخروج في الجولات التبليغية. ومنذ أن ساءت الظروف الأمنية كان يقول لهم: عليكم نشر الدعوة عبر وسائل التواصل الاجتماعي، وإذا كان أحدكم لا يملك مالا لشراء شبكة الاتصال لهاتفه فليأخذ مني النقود، ولينشئ مجموعة على وسائل التواصل الاجتماعي ليساهم في جهاد نشر الدعوة جالسا في بيته. كان عنده شغف وجنون لدعوة. وكتب سيد ناصر سدوي الذي كان يعمل داعية في تلك المنطقة: جئت إلى بوركينا فاسو في عام 1997، وأوكل حضرة الخليفة الرابع إلي مهمة دعوة إلى الله عز وجل. كنت لا أعرف اللغة المحلية، فقضيت 3 أشهر في التخطيط للدعوة، ثم بدأت أتجول في القرى، وذهبت إلى قرية الإمام إبراهيم بودغا. ولما بلغه خبر عقيدتنا في المسيح الناصري عليه السلام بأنه قد توفي وأن الإمام المهدي قد أتى، زار الإمام إبراهيم مركزنا في دوري مع 7 أفراد، فجرى مجلس السؤال والجواب بين الطرفين، ومكث هؤلاء عندي 3 أيام، فلم ينم الإمام إبراهيم بنفسه، ولم يتركني أنام طيلة هذه الأيام 3.
وكان النقاش يبدأ من الصباح وينتهي في المساء. ثم رجع هؤلاء إلى قريتهم. ثم جاء الإمام إبراهيم ثانية في الأسبوع التالي برفقة أئمة آخرين، واستمر سلسلة البحث وتحقيق هذه 3 أشهر. كان قد علم الرد على معظم الأسئلة، ولكنه لم يبد فكرة الانضمام إلى الأحمدية قط. يقول داعية: وظللت أكتب إلى حضرة خليفة الرابع رحمه الله طالبا منه الدعاء، فجاءني الإمام إبراهيم ذات يوم وملأ استمارة البيعة، فقال بعض الأحمديين: أين الإخوة الآخرون الذين كانوا يأتوننا معك بدون انقطاع؟ ومتى يقبلون دعوة الأحمدية؟ قال الإمام: إنهم جميعا سيقبلون الدعوة، ولكني أريد أن أكون أول من ينضم إلى الأحمدية، ولذلك جئتكم. كان شديد الولاء والوفاء مع الخلافة. وكتب أمير الجماعة ببوركينا فاسو: كانت حوالي 4 قرى تحت نفوذ الإمام إبراهيم. خلال إقامتي في السعودية لدراسة حج بيت الله عز وجل، كان يتقن العربية ويتكلم بها بطلاقة، ونشر الدعوة في هذه المنطقة كلها كثيرا. كان يخرج على الدراجة إلى القرى، وقد نور كثيرا من أهالي هذه المنطقة بنور الأحمدية بفضل الله عز وجل. ودخل على يده في الأحمدية كبار علماء هذه المنطقة، وتأسست بدعوته معظم فروع الجماعة في هذه المنطقة. يقول داعية: كلما سافرت إلى لندن كان الإمام إبراهيم يسألني دائما عن حال الخليفة ويبدي لحضرته حبا شديدا. ومن أمثلة حبه للخليفة أنه كان يشاهد بكل تركيز درس اللغة الأردية الذي تحضره البنات مع حضرة الخليفة على قناة MTA، وكأنه يفهم كل ما يجري، مع أنه لم يكن يعلم اللغة الأردية على الإطلاق. وكان يقول: يكفيني أن مشاهدة هذا الدرس لأنه يزيدني إيمانا على إيمان. كان مضيافا وقليل الكلام بطبعه، ولكنه إذا يحتاج للكلام من أجل الجماعة فكان يتكلم بعاطفة وحماس شديدين. كان داعية متكاملا، خاض مناظرات كثيرة مع غير الأحمديين على الصعيد الفردي والجماعي، وعقد معهم مجالس الأسئلة والأجوبة. وكتب داعية آخر في تلك المنطقة وهو السيد محب الله: أعرف كبار الجماعة هؤلاء معرفة شخصية، إذ كنت أزور قريتهم بكثرة. كانوا يحبون الخلافة حبا شديدا، وكانوا أهل ضيافة وكرم ووفاء. كان الشباب كلهم يذهبون لأعمالهم طول النهار، أما هؤلاء الكبار فكانوا يجلسون تحت العريش المبني أمام المسجد ويشاهدون قناة MTA طول النهار. ويقول داعية أيضا: بعد استشهادهم فورا اتصل بي شاب بالهاتف وأخبر أن كبارنا قد استشهدوا بهذه الطريقة. لقد قيل لهم: لو تركتم الأحمدية تركناكم، ولكنهم فضلوا الشهادة على ترك الأحمدية. وقد قال هذا الشاب: لو أن هؤلاء قتلونا جميعا فلن نتخلى عن الأحمدية أبدا، إن هؤلاء شهداء هم من أنصار الجماعة، ولو أنهم قتلونا جميعا نحن الخدام ولجنة إماء الله فلن نترك الأحمدية أيضا إن شاء الله. فهذه هي روح التي نفخها الإمام إبراهيم في هؤلاء المخلصين للجماعة. إذا تربى الكبار جيدا فهكذا يتولد الحماس والإيمان في باقي أبناء الجماعة. وكتب الداعية المحلي السيد مايغا تيجان: كان الإمام إبراهيم يتلقى تهديدات القتل منذ فترة. كان أخبرني قبل الشهادة بأيام وقال: إني أتلقى تهديدات القتل وسيقتلني هؤلاء. وكتب الداعية عن حسن خلقه: كان يحسن معاملة أهله وأقاربه. ومن شمائله البارزة مواساة الناس والتضحية والإيثار من أجل الآخرين. كان من كبار شرفاء المنطقة، وكان أهلها يكنون له احتراما كبيرا. لو أصدر قرارا أو قال شيئا احترمه الجميع وقبلوه. عدد تلاميذه كثير جدا، وبعضهم يعملون كأئمة ومعلمين في بلاد مجاورة،
وكثير منهم يعملون معلمين ودعاة محليين في بوركينا فاسو أيضا. وأضاف الداعية وقال: كان الإمام إبراهيم قدوة للآخرين في الصلاح والتقوى والتسابق إلى الخير. كلما دعا أفراد الجماعة إلى أمر بادر بالعمل به قبل الآخرين، ولو حث الإخوة على تضحية مالية ساهم فيها قبل غيره. لم يتخلف قط عن أعمال الجماعة واجتماعاتها ونشاطاتها الأخرى. كان يصلي 5 صلوات في المسجد ويواظب على صلاة التهجد. إذا لم يحضر أي نشاط من نشاطات الجماعة فكان معنى ذلك أنه إما مريض أو على سفر. ما كان يبالي بالنفقات من أجل المشاركة في أعمال الجماعة. له زوجتان وقد رزقه الله منهما 11 من الأولاد. وكتب الداعية خالد محمود: كان هؤلاء شهداء شديد الإخلاص والوفاء، كانوا أحمديين محبين وفدائيين للخلافة. في عام 2008 عام يوبيل الخلافة قمت بجولة لغانا وحضرت الجلسة هنالك، فجاء للقاء آلاف الأحمديين من بوركينا فاسو ومالي وغيرهما. كانت جماعتنا في غانا قد دبرت للضيافة والسكن بشكل جيد، ومع ذلك حصل تأخير في تقديم الطعام للإخوة القادمين من جماعتنا من منطقة الدوري أيضا، أو لم يجدوا الطعام أصلا، فجلب الطعام من السوق بعد تأخير كثير وقدم لهم. فقلت لهذا الداعية عند اللقاء: عليك أن تعتذر لهؤلاء الإخوة وتواسيهم نيابة عني. وكان الإمام إبراهيم من بينهم، فقال مع الآخرين بصوت رجل واحد: إنما جئنا هنا لرؤية الخليفة وزيارته، وما دمنا قد رأيناه ولقيناه فقد زال عنا التعب والجوع أيضا، وليس عندنا أدنى شكوى، بل كنا نتحدث الآن جالسين عن لقائنا مع الخليفة مسرورين. وكنت قلقا بأن هؤلاء الإخوة قد جاءوا من مكان بعيد، وأكثرهم جاءوا على الدراجات ولم يدبر لهم الطعام، فسعينا لتدبير الطعام لهم فورا. ولكن انظروا إلى إخلاصهم ووفائهم، حيث وصلتني منهم هذه الرسالة، وكنت متحيرا من قوة إيمانهم في ذلك الظرف أيضا. وكتب المعلم الحاج محمود ديكو: عندما جاء السيد شريف عودي لجولة بنين، كان الإمام إبراهيم في بوركينا فاسو، فجاء من هنالك في الحافلة مسافرا بالليل، ووصل إلى بنين في الساعة 3 صباحا بعد أن قطع مسافة 1000 كيلومتر في سفر مرهق استغرق 30 ساعة، علما أن الطرق هنالك ليست جيدة، ولكنه كان بشوشا، مع أنه كان عليه أن يسافر بعد ذلك سفرا طويلا آخر أيضا. فقام بذلك السفر مع السيد شريف أيضا، وشارك في كل البرامج. كان شديد الحماس لخدمة الجماعة، وقد سر جدا برؤية مساجد الجماعة في بنين، وكان يقول إن هذا دليل على صدق المسيح الموعود عليه السلام. وكان يلقي الخطب بلغة عربية فصيحة وبليغة خلال النقاشات مع غير الأحمديين. وقد جرى هنالك نقاش بين السيد شريف عودي والمشايخ، فتكلموا بكلام غير لائق، فقام الإمام إبراهيم غاضبا وأراد الرد عليهم، فلما أمر أن يسكت سكت وجلس فورا. فقال غير الأحمديين: إذا كنتم تعدوننا مسلمين فصلوا وراءنا. فقام الإمام إبراهيم ورد عليه وقال: إن الذين يكفروننا وينكرون إمام الزمان كيف يمكن أن نصلي وراءهم؟
لو أقررتم بأن حضرة المسيح الموعود عليه السلام هو إمام العصر لصلينا وراءكم. يقول عنه معلم محلي متقاعد في بنين بأنه كان صورة حية للمحبة مع خليفة الوقت. كان يقول بأنني صرت أحمديا منذ اليوم الذي تلقيت فيه دعوة الأحمدية عن طريق داعية باكستاني، ولقد تعلمت أن فلاح العالم منوط بنظام الخلافة فحسب، وإنها السبيل الحقيقي، وسأبقى ملتزما بهذا السبيل إلى آخر لحظة من حياتي. يقول هذا المعلم بأن شهيد قد قضى نحبه حقيقة. ثم يقول معلم محلي آخر من بنين السيد عيسى: كانت لي علاقة وثيقة مع الشهيد منذ فترة طويلة. كان شهيد أحمديا طيبا بحيث لم يكن على خلاف مع أحد أبدا، وكان أحمديا حقيقيا وسباقا في كل عمل خير مثل تبليغ الدعوة والتبرعات وغيرها. ولأجل ذلك تبعه 8 أنصار آخرين ملبين نداء الله ومضحين بنفوسهم في سبيل الله عز وجل. يقول عميد الجامعة الأحمدية في بوركينا فاسو: لقد رأى أحد رؤيا وأرسل الخليفة رابع رحمه الله تعليقه عليها إلى أمير الجماعة بأن هذه رؤيا مباركة ومعناها أن أرض بلدكم خصبة لقبول الحق، وستشرق بنور الصدق بقبولها له بعد جولة فيها إن شاء الله تعالى. أدعو الله تعالى أن يحقق ذلك. أرى أنه لم تتم بعد ذلك جولة الخليفة الرابع رحمه الله إلى هناك، إلا أنني قمت بجولة إلى هناك في عام 2004. يقول لي عميد الجامعة: وبعد هذه الجولة كتبت أيضا: أنا على يقين كامل بأن الشجرة الأحمدية التي زرعت في أرض بوركينا فاسو ستثمر سريعا. إن شعب بوركينا فاسو شعب عظيم، وإنني مسرور لأن الله تعالى نورهم بنور الأحمدية، واليقظة التي لاحظتها في أفراد الجماعة في بوركينا فاسو محيرة للغاية. وآمل أن النتائج العظيمة لهذه الجولة ستظهر خلال 2 أو 3، وستحقق الجماعة ازدهارا ورقيا بسرعة كبيرة إن شاء الله. هذا الذي كتبت إليه بعد جولتي. وقد لاحظت أمرا عجيبا في الأحمديين من بوركينا فاسو، وهو يخصهم من بين فروع الجماعة في أفريقيا كلها، أي أن جميعهم كانوا يسعون إلى اللقاء معي وأن يعانقوني، ثم كان حبهم جديرا بأن يرى. كتب عميد الجامعة: لقد صدق هؤلاء المخلصون من مهدي آباد بتقديمهم التضحية غير العادية ما كتبتم أنهم حقيقة رجال عظماء. والشهيد الثاني هو السيد الحسن أغ مالي أيل، وكان عمره وقت الاستشهاد يناهز 71 عاما. كان يمتهن الفلاحة قبل الأحمدية في عام 1999، وكان من أوائل الأحمديين في قريته، كما كان ضمن وفد صحب السيد إبراهيم إلى دوري من أجل البحث في أمر الأحمدية. ومنذ أن بايع استمر في الرقي والازدهار في الإخلاص والوفاء. كان يرتبط بالخلافة بأواصر الإخلاص. كان مواظبا على الصلاة بالجماعة وعلى صلاة التهجد وعلى التبرعات، وقد ترك بعده أسوة حسنة لأهله. وما قدمه من تضحية النفس والمال والوقت للجماعة لهي تضحية غير عادية حقا. كان يتكلم 4 أو 5 لغات محلية في بوركينا فاسو، مما وسع حلقة أحبائه لتشمل جميع فروع الجماعة في البلد. كان يختلط مع الوافدين للجلسة سنوية من جهات مختلفة بسبب معرفته لغاتهم، وكان الناس يحبونه حبا كبيرا، وكانوا يتمتعون بالجلوس في مجلسه. كلما كانت هناك دعوة للاشتراك في مشروع ما، كان شهيد سباقا في المساهمة فيه. ولما دعي الإخوة في فرع الجماعة في مهدي آباد إلى أن يقدموا أنفسهم للوقف المؤقت، فقد كان شهيد أول من قدم اسمه لهذا الغرض. لقد استشهد أخوه التوأم السيد حسين أغ مالي أيل أيضا في حادثة مهدي آباد. كما أخبرت أن السيد حسين أغ مالي أيل هو الأخ التوأم للحسن أغ مالي أيل، وكان عمره أيضا 71 عاما، وكان هو الآخر وفق للبيعة في عام 1999، وكان من أوائل الأحمديين في قريته.
وكان مرافقا للحاج إبراهيم في الوفد الذي ذهب إلى مركز الجماعة في دوري للتحقيق في أمر الجماعة. وكان يخدم الجماعة في مهدي آباد بصفته زعيم مجلس أنصار الله. كانت لديه قدرة على تنظيم أمور الأنصار بطريقة رائعة، فكان يجعلهم يتنشطون من خلال اشتراكهم في برامج الجماعة ونشاطاتها، كما كان يعقد لهم العديد من البرامج التربوية، وكان يدعوهم للعمل التطوعي من أجل تنظيف المسجد والأماكن الأخرى. كان مواظبا على التبرعات وعلى أداء صلوات الخمس في المسجد وعلى صلاة التهجد. كما ذكر أن أخاه التوأم قد استشهد في حادثة مهدي آباد، وهكذا فقد جاء الأخوان في هذا العالم معا في يوم واحد وغادراه معا في يوم واحد. الشهيد الآخر هو السيد حميد أغ عبد الرحمن، وكان عمره 67 عاما. كان يمتهن الفلاحة، وقد قبل الأحمدية في عام 1999. كان طيب القلب وحليم الطبع، وكان يعد من الصف الأول في المشتركين في برامج الجماعة، بحيث إذا لم يحضر أي برامج كان يظن بأن ظروفا طارئة أو مرضا حال دون حضوره، وإلا ما غاب. كان شهيد معينا للإمام إبراهيم، وكان ينصح أهله بالارتباط بنظام الجماعة والاشتراك في برامجها. كان يرتبط بالخلافة الأحمدية بعواصر الإخلاص والوفاء، ويقضي كثيرا من أوقاته في المسجد، بحيث كان يشاهد برامج الفضائية الأحمدية، وكان يواظب على الاستماع إلى خطبة الجمعة بكل تركيز واهتمام. الشهيد الآخر هو السيد صلح أغ إبراهيم، وكان عمره وقت الاستشهاد يناهز 67 عاما. كان هو الآخر يمتهن الفلاحة. كان مواظبا على الصلاة مع الجماعة وعلى التبرعات، وكان عضوا فعالا لمجلس أنصار الله ومخلصا للجماعة. كما كان اليد اليمنى للإمام إبراهيم. كان عالما بفضل الله تعالى، وكان من عادته التكلم بحديث علمي. كلما جرى نقاش علمي بين أعضاء مجلس أنصار الله وجد الشهيد فيه. كان حليم الطبع ونبيلا. كان من صفاته الحسنة المعاملة الطيبة مع كل صغير وكبير. إذا رأى بين الراغبين في الاشتراك في الجلسة السنوية أو الاجتماعي من لا يملك نفقات السفر أو ينقصه شيئا منها، فإنه كان يساعده من عنده ليشترك هو الآخر. كان من الصعب في هذه الأيام الخروج من منطقة دوري، والسفر منها إلى مناطق أخرى كان يتطلب همة كبيرة، لأن الإرهابيين منتشرون في كل مكان، وقد بثوا الرعب في المنطقة كلها. ولكن مع هذه المخاطر كلها خرج الشهيد من مهدي آباد واشترك في الجلسة السنوية لبوركينا فاسو المنعقدة في الأسبوع الأخير من ديسمبر الفائت. ثم هناك شهيد آخر السيد عثمان أغ سودي، وكان عمره يناهز 59 عاما، وكان أحمديا مخلصا ومضحيا، حيث كان يقوم بالتضحية بالمال والوقت للجماعة، وفي النهاية وفقه الله تعالى للتضحية بحياته أيضا. عند إنشاء المسجد في مهدي آباد كان يجلب الماء ويساعد في أعمال البناء، وكان سباقا في المساهمة فيها. كان مواظبا على صلواته وعلى التبرعات، وكلما كسب مالا أدى التبرع منه أولا. هل لمن تبنى مثل هذه الأفكار يمكن أن يبايع طمعا في المال كما يزعمه المعارضون؟ كان يمتهن التجارة، حيث كان يعمل ببيع الأحذية، وإذا أتاه أحد لا يقدر على شراء الحذاء أو لا يملك مبلغا كافيا لشراء الحذاء، فلم يكن يرجعه خالي اليدين وحافي القدمين، بل كان يقول له: لا بأس، يمكنك أن تؤدي الثمن لاحقا. والشهيد الآخر هو السيد أغ علي أغ مغويل. ولد في عام 1970 وبايع مع والده في عام 1999. كان يمتهن الفلاحة، وكان مؤذنا في مسجد الجماعة في منطقة بيلاري، فلما اضطر قبل فترة قصيرة لمغادرة قريته جراء وطأة الإرهاب فقد انتقل إلى مهدي آباد وسكن فيها. كان أحمديا مخلصا، كان مواظبا على الصلوات والتبرعات، وكان سباقا في الاشتراك في جميع نشاطات الجماعة. والشهيد الآخر هو السيد موسى أغ أدراهي، وكان عمره يناهز 53 عاما عند استشهاده. كان يعمل بالفلاحة والزراعة،
وكان سباقا في المساهمة في أعمال الجماعة. قبل اعتناق الأحمدية كان عضوا فعالا في الفرقة الوهابية. كان ملتزما بصلواته ومواظبا على صلاة التهجد. كان يأتي لصلاة المغرب ويرجع إلى بيته بعد صلاة العشاء، حيث كان يقضي الوقت ما بين المغرب والعشاء في المسجد منشغلا في الذكر الإلهي. الجميع يشهدون بأنه كان مؤمنا أحمديا حقيقيا ونموذجا للأحمدي المخلص والمضحي. كان يكتب إلي رسائل للدعاء باستمرار، وكان يقول بأنه يداوم على الدعاء لخليفة الوقت. والشهيد التاسع هو أغ عمر أغ عبد الرحمن، وكان عمره يناهز 44 عاما وقت استشهاده، وهو أصغر سنا من بين هؤلاء الشهداء كما ذكر. لقد دخل الأحمدية في عام 1999، وبعد ذلك ازداد وفاء وعلاقة مع الجماعة، وكان عضوا مخلصا جدا للجماعة في مهدي آباد، وكان المساعد الأول للإمام إبراهيم ونائب إمام الصلاة في مهدي آباد. حين دخل الإرهابيون المسجد سألوا أولا عن الإمام، ثم سألوا من هو نائب الإمام، فقال بلا تردد أنا نائب الإمام. كان من الذين يأتون المسجد أولا دوما، وكان يؤدي الصلاة بغاية من التضرع والخشوع، ويلتزم بصلاة التهجد، ويأتي المسجد بأولاده أيضا، ويهتم بتربيتهم ويراسلني بالمواظبة. وكان ماهرا في قيادة الدراجات الهوائية، ويقطع عليها مسافات طويلة في المنطقة كلها. وحضر اجتماع خدام الأحمدية 4 مرات على الدراجة بقطع مسافة 265 كيلومترا من دوري إلى واغادا. وكان من بين الوفد الذين جاءوا في 2008 من بوركينا فاسو إلى غانا على الدراجات ليحضروا الجلسة السنوية فيها بمناسبة اليوبيل المئوي للخلافة. وهنا استخدمت كلمة أغ مع كل اسم، وبحسب ما فهمت من التقارير أنها تعني ابن، وحين يقال أغ فلان يعني ابن فلان. على كل أضاف قائلا حين قتلوا 8 أشخاص وبقي أغ عمر أغ عبد الرحمن، وكان أصغرهم سنا، فقال له الإرهابيون إنك شاب فيمكنك أن تنكر الأحمدية وتنقذ حياتك. فرد عليهم بكل شجاعة سأسلك السبيل نفسه الذي سلكه كبار قومي وضحوا بأرواحهم، وإنني مستعد للتضحية بروحي اقتداء بإمامي وكبار قومي. فقتلوه بغاية من القسوة والبشاعة بإطلاق النار في وجهه. الظروف في بوركينا فاسو سيئة عموما. الإرهابيون منتشرون في المنطقة كلها. قبل أيام جاء قائد الخدام في جماعة دينية إلى دار التبشير في مركز الجماعة، وأخبر أنه يدير دكان البيع بالمفرد في قريته، وهذه منطقة مختلفة تماما. وذات يوم جاء أحد الإرهابيين في دكانه لشراء شيء، فظل ينظر إلى هنا وهناك، وكانت في محله صورا للمسيح الموعود عليه السلام والخلفاء. فسأل الإرهابي قائد الخدام من هؤلاء الذين علقت صورهم في محلك؟ فقال القائد هذه صور المسيح الموعود عليه السلام وخلفائه. فقال الإرهابي هو ليس المسيح الموعود عليه السلام، بل الحقيقة أنهم بعض الناس الذين اجتمعوا وشكلوا حزبا وهم كفار. ثم هدد القائد قبل عودته قائلا عليك أن تزيل هذه الصور من الدكان، وإلا سأعاملك معاملة سيئة للغاية إن وجدتها هنا في المرة القادمة. ولكن القائد أبقى الصور في مكانها، وبعد أيام جاء الإرهابي مرة أخرى فرأى الصور ثم عاد. قال القائد بعد سرد هذه الواقعة قد علقت بعض الصور الأخرى أيضا مع هذه الصور. بدلا من أن يخاف منه قال سأضع صور في أماكن أخرى أيضا. المهم أن الإرهابيين مسيطرون على المنطقة كلها منذ فترة طويلة، ولا سلطة للحكومة هناك، وحدود هذه المنطقة تتصل بحدود مالي، وفي طرف آخر تتصل منطقة دوري مع نيجير. فهذه المنطقة كلها تقريبا هي تحت سيطرة الإرهابيين.
باختصار هؤلاء الشهداء هم نجوم الأحمديين وتركوا لمن خلفهم نموذجا عظيما. ندعو الله تعالى أن يزيد أولادهم وأجيالهم أيضا إخلاصا ووفاء. يحسب العدو أنه بهذه الاستشهادات سيقضي على الأحمدية في هذه المنطقة، ولكن الأحمدية سوف تنمو وتزدهر أكثر من ذي قبل هناك بفضل الله عز وجل. على المسؤولين وعاملي الجماعة هناك أن يرسموا خطة التبليغ بحكمة كما يجب أن يطمئنوا هؤلاء الناس. ألهم الله ذوي الشهداء الصبر والصلوان ووفقهم لإدراك أهمية الهدف الذي من أجله ضحى كبارهم بأرواحهم. باختصار علينا أن نعمل هناك بحكمة وبتخطيط، وقد قلت للمسؤولين سلفا أن يذهبوا هناك ولتسديد حاجات أسر الشهداء ولتحقيق الاكتفاء الذاتي لها. قد أنشأ الخليفة الرابع رحمه الله صندوقا باسم صندوق سيدنا بلال رضي الله عنه، ومنه ينفق على أسر الشهداء. وبعد هذه الواقعة يرسل أفراد الجماعة والتنظيمات الفرعية للجماعة وبعض فروع الجماعة أيضا بعض المبالغ إلى المركز لتسديد حاجات ذوي هؤلاء الشهداء، مع أن صندوقا قائم لهذا الغرض، لذا يجب على الجميع أن يدفعوا ما يريدون في صندوق سيدنا بلال رضي الله عنه. ويخبر المركز أنهم دفعوا كذا من المبلغ بهدف الإنفاق على شهداء مهدياباد في دوري، ثم سيقرر المركز بحسبه. إن المركز سيهتم بحاجات هؤلاء الناس وسيسددها بفضل الله سواء جاءت هذه المبالغ أم لا. ولكن الذين يريدون أن يدفعوا فعليهم أن يدفعوا في هذا الصندوق، وهذه ليست منا على أسر شهداء، بل من واجبنا أن نهتم بهم ونلبي حاجاتهم. وفي الأخير أريد أن أقرأ مقتبسا لحضرة المسيح الموعود عليه السلام، حيث قال: لا تظنوا أن الله تعالى سوف يضيعكم، أنتم بذرة بذرها الله تعالى في الأرض بيده. يقول الله تعالى: إن هذه البذرة سوف تنمو وتزدهر وتتفرع في كل طرف، ولا سوف تصبح دوحة عظيمة إن شاء الله. فطوبى لمن يؤمن بقول الله تعالى: ولا يخاف الابتلاءات العارضة، لأنه لا بد من الابتلاءات أيضا لكي يختبركم الله. فهؤلاء الشهداء نجحوا في هذا الامتحان، والآن هناك امتحان التقدم في الإيمان واليقين لمن خلفوا. ندعو الله تعالى ليوفقهم وإيانا أن نظل ثابتين على الإيمان واليقين الكامل، وأن يرفع الله درجات هؤلاء الشهداء دوما، ويجعل تضحياتهم تثمر وتزهر، بحيث نرى انتشار رسالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الحقيقية في الدنيا عاجلا غير آجل، وأن يزول الجهل من الدنيا، وأن تقوم فيها ملكوت الله الواحد الحقيقية. وإضافة إلى هؤلاء الشهداء الذين سأصلي عليهم بعد صلاة الجمعة والعصر، أريد أن أذكر مرحومين آخرين، منهما الدكتور كريم الله الزيروي ابن الصوفي خدا بخش زيروي من أمريكا، الذي توفي في 4 يناير كانون الثاني عن عمر يناهز 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان منخرطا في نظام الوصية بفضل الله تعالى، وبايع أبوه الصوفي خدا بخش بعمر يناهز 17 عاما في قاديان على يد المصلح الموعود رضي الله عنه سنة 1928. وكان المرحوم كريم الله زيروي زوج ابنة مولانا ملك سيف الرحمن، وكان رجلا مثقفا وألف بعض الكتب أيضا، وخدم الجماعة كثيرا رحمه الله وغفر له. والذكر الثاني لزوجته السيدة أمة اللطيف الزيروي، وهي أيضا كانت تقيم في أمريكا، وهي ابنة مولانا ملك سيف الرحمن.
توفيت في 6 يناير كانون الثاني بعد يوم من وفاة زوجها عن عمر يناهز 78 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت المرحومة منخرطة في نظام الوصية، وكما قلت كان أبوها مولانا ملك سيف الرحمن، وأمها السيدة رشيدة شوكت التي خدمت الجماعة بصفتها رئيسة التحرير لمجلة مصباح في ربوة. ولدت المرحومة في قاديان، وكانت مثقفة تحب العلم، وكانت حائزة على شهادة الماجستير في العلوم، وخدمت الجماعة أيضا رحمها الله تعالى وغفر لها. كتب أخوها ملك مجيب الرحمن عن أخته وزوجها: كانا زوجين متحابين وتحملا مشاق كثيرة، ولكنهما لم يشتكيا لأحد، ولم أرهما يقولان عن أي شخص كلاما سلبيا، وكلاهما كانا متبحرين في العلم، وكان يحبان الجميع ويهتمان بكل شخص إلى آخر لحظة من حياتهما، وعاشا حياة رائعة مفعمة بالحيوية بفضل الله تعالى، وكانا إنسانين مؤثرين إيجابيا في من حولهم. غفر الله لهما ورحمهما. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.